اوف لك الله خلينا اياك يا ست الكل. شوفي ورا هالكلام، احكي اللي عندك بسرعة لاني ماني فاضي، عندي كثير شغل، بدي اقوم اعلق على الطبخة. هيك من الاخير ما بدي اكذب عليك، انا بدي احكيكي بصراحة. انا اليوم بتعرفي عرس جارنا عباس، هلا عرفت شلون؟ هلا بعد نص ساعة، بدي اظبط حالي واروح على العرس، الله في خليني اروح. حكينا بهالموضوع امبارحة وقلت لك ما في روحة، العرس للزلم مو للاولاد، فهمان ولا لا اولاد؟ فوت جهز كتبك وجهز اغراضك عشان جهز حالك تروح بكره على المدرسة، هذا اخر كلام عندي. طب انت هيك قلتك؟ طيب ماشي. ما كان في قدامي غير هالحل، أعطيها 5000 وخليها تخليني أروح. اوف يا رب، والله ال5000 لونها كثير حلو. شو رايك اذا اعطيتك اياها؟ اه والله ايه لونها كثير حلو. نعم هلا إذا أخدتها شو بدي أقول عني؟ يلا ذمة ما في وضمير ما في ووجدان ما في، الأمهات كلها عم تعمل هيك، صفت علي أنا إيه رايحة أخدها. أوف. طيب يلا بمرر لك اياها المرة، هالمرة رح امرر لك اياها والله، بس كرمال جيراننا، بس ثاني مرة لا تحلم. ماشي. ايه ها الله خلينا اياكي يا ست الكل. هاي 5000 بدك شيء؟ اقوم اجهز حالي ودوبي لحق. يلا يلا ما بدك شيء؟ دوما تسر دوبي لحق. لا لا ابني الله معك، يلا روح تسر. اقول لك استنى استنى، اسمع، الساعة 11 خلص العرس، الساعة 10:30 بدك تكون بالبيت، ما بدك تحضر الزفورة ولا بتحضر بالاخر العرس. بس خلصتوا من صلاة الرجال على الساعة 10 بدك تكون بالبيت، والله إذا ما كنت بالبيت لحتى عاملك عجينة. يلا روح تسر. لا لا أمي لا ما أنا طويل، بإذن الله على الساعة 10 10:30 بكون هون بالبيت. يلا السلام عليكم. راسي ورياتكم علت من فوق راسي، تحكت بالنجوم وبالحجايا. يلا شباب العريس، شباب العريس اللي يحب العريس عباس دبكة وحدة، هيك طلب الشباب. يلا يلا. ما سمعت فتحة الباب. اي والله بسويك عجينة مخلوطة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ما بسم الله الرحمن الرحيم. وين الساعة؟ صارت الساعة 1:30. تبرك بالتفصيل بتقلي ليش تأخرت؟ على اساس انه على الساعة 11 بدها تكون هون، 10:30 11 بدها تكون هون، صارت الساعة 1:30. قسما بالله بطخك طلقة بنص راسك، بجيب اجلك. ما فهمان ولا لا اولك؟ لك انت جني ولا عفريت؟ لك ابوس ايديك. لك هي تأخرت ساعتين ثلاثة من زمان. شوف هي يا عمي، شوف هي ليش هيك عاطينها الرعبة؟ والله بطلت اجيب اولاد بحياتي. طيب تكرم عيونك، خليك متأخر، انا مالي دخل هلا ولا راح احكي ولا كلمة. هلا بقوم بفيق ابوه وبقول له القصة صارت، بقول له ما اجى ابنك هلا حتى اجى على البيت، خلي شوف انت وين كنت. لا لا مشان الله ابوس ايدي، كل شيء لو بتعرف ابوي ما في مخ والله بجدها خالص. خلص فهمت عليكي، فهمت عليكي. ايش نسوي؟ مرة ثنتين، شو رأيك تحكي لأبوي؟ ثنتين ثنتين ثنتين. يلا خلص هالمرة سامح، بس غير مرة والله طعميك قتلي. فهمان ولا لا؟ وراح احكي لابوك، يعني اذا بتريد مرة ثانية راح احكي لابوك عن القصة صارت هلا وعن القصة اللي تصير بعدين. ماشي هات. يلا ماشي ماشي، تكرم عيونك، والله بوعدك ما عاد اعيدها بحياتي كلياتها. ماشي 10000. انا فايت احط راسي وانام، تصبح على خير. انت من اهله ابني، الله معك، روح نام، روح نوم العوافي. اوف والله هالجيل يا اما هيك يا اما بلا. شو مصاري؟ كل شيء بالدنيا بنحل بالمصاري. الله يخلي لي اياك انت واخواتك ودائما تعطوني بالرشوه، لان الله رشوه ومرتشي، بس هالايام اذا ما رشينا ما بنعيش، واذا ما ارتشينا كمان ما بنعيش. انا حرق اختها الشغله.